بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. أعزائي طلاب الصف السادس العلمي الفرع الأحيائي، نستمر بشرح محاضرات الوراثة. وفي الدرس السابق قمنا بشرح جزيئة الدي ان اي وكل التفاصيل والمعلومات الخاصة بتلك الجزيئة. الآن بعون الله تعالى في محاضرتنا اليوم سنقوم بشرح الحامض الثاني، وهو حامض RNA. أن تركيب ال RNA يتضمن ما يأتي، يعني دراسة ال RNA. أولا، وجود هذا الحامض في الخلية. سبق وأن احنا تناولنا هذه النقطة عندما درسنا محاضرة كان عنوانها الأحماض النووية. درسنا إحدى المحاضرات السابقة كان عنوان المحاضرة الأحماض النووية RNA والدي DNA، وتناولنا وجود ال RNA في النواة ضمن النوية، في السيتوبلازم ضمن الرايبوسومات. كاتبين لكم هنا بالكتاب وتراكيب أخرى. ملاحظة: قد يكون ال RNA هو المادة الوراثية في بعض الرواشح والفيروسات. نحن جميعا نعرف بأن الدي ان اي هو المادة الوراثية. من الثابت ومن المتفق عليه بأن جزيئة الدي ان اي هي المادة الوراثية، ولكل قاعدة شواذ. عندنا حالة شاذة، وهي في بعض الرواشح الفيروسات تكون ال RNA هي المادة الوراثية، وهذه حالة ليست حالة اعتيادية، حالة شاذة. أهمية ال RNA يعتبر ذو أهمية كبيرة في بناء البروتين. ما أهمية ال RNA في بناء البروتين؟ يساهم في بناء البروتين، يساهم في بناء البروتين بما في ذلك الإنزيمات. شنو يعني بما في ذلك الإنزيمات؟ لأن الإنزيمات هي عبارة عن جزيئات بروتينية. الإنزيمات هي عبارة عن جزيئات بروتينية. ما حالة البناء الكيميائي لل RNA؟ يعني جزيئة ال RNA مما تتألف مثل ال DNA. مما تتألف جزيئة ال DNA؟ من سلسلة طويلة عملاقة من النيوكليوتيدات، وحدات البناء الكيميائي هي النيوكليوتيد. فإذا حامض RNA يشبه قرينه الدي ان اي من حيث وحدات البناء الكيميائي، وهو النيوكليوتيد. نحن عندما درسنا الدي ان اي عرفنا بأنه نوع واحد. الدي ان اي اللي درسناه كان نوع واحد، ماكو غيره. لكن ثبت من خلال الدراسات والبحوث بأن ال RNA 3 أنواع. أنواع ال RNA هذا جديد، نقطة جديدة. ال RNA 3 أنواع، هي 3 أنواع، وجميع هذه الأنواع الثلاثة تصنع في نواة الخلية، وتنقل إلى السيتوبلازم، حيث يكون لها دور مهم في بناء البروتين. نقطة مهمة، هذه العبارة أخاف طالب يقول ما افتهمتها. صح، هذه بهالصورة هي غامضة، لكن المحاضرات القادمة سوف توضحها. لماذا؟ لأننا في المحاضرات القادمة سنأخذ كيف يتم صنع البروتين، فبخطوات تفصيلية توضح لنا هذه العبارة. لأن هناك جزيئات عبارة عن حوامض، مثل حامض mRNA، حامض tRNA، هذه تساهم في عملية بناء البروتين. هسه نيجي عليها. واحد يقوم بنقل الرسالة الوراثية للبروتين، واحد يقوم بنقل الأحماض الأمينية الخاصة بالبروتين. تفاصيل، هذه التفاصيل سنأتي عليها في المحاضرات القادمة. لذلك شوية هنا صبرونا على مود بالمحاضرات القادمة نوضح هاي العبارة. ما هي الأنواع الثلاثة لل RNA؟ هذا جاي بالوزاري 2013 دور ثاني. سؤال: ما هي أنواع
RNA اذكرها. هاي جاي في 2013 دور ثاني. سؤال سهل. M small RNA. هاي الام سمول مأخوذة من كلمة ماسنجر ومعناه نعم المراسل. ليش سموه هيك؟ من وظيفته، شنو وظيفته؟ ينقل رسالة وراثية من الدي ان اي الموجود في النواة إلى الرايبوسومات الموجودة في السيتوبلازم، وذلك في الخلايا حقيقية النواة. بالدرس المقبل موضوعنا أو بالدروس المقبلة إن شاء الله راح نشوف عملية نسخ الار ان اي، هذا شلون ينسخ، وراح نشوف شلون ينقل الرسالة الوراثية من النواة إلى السيتوبلازم. الام ار ان اي أو بالعربي يسموه الحامض النووي الرايبي المراسل. الثاني اسمه ارسمول ار ان اي أو يسموه الحامض النووي الرايبي الرايبوسومي. ليش يسموه هيك؟ لأنه يتحد مع البروتين في تكوين الرايبوسوم. هذا ارسمول ار ان اي. هسه لو واحد سألكم هيك سؤال ما التركيب الكيميائي للرايبوسوم؟ ما التركيب الكيميائي للرايبوسوم؟ ايش حتجاوبه؟ تقول له ار سمول ار ان اي زائد بروتين. هاي ار ان اي ار سمول ار ان اي زائد بروتين، اذا اتحدوا ذول اثنيناتهم يصير عندنا رايبوسوم. زين، اذا عرفنا الار ان اي رقم 2 ار سمول ار ان اي. النوع الثالث تي سمول ار ان اي. النوع الثالث من الار ان اي تي سمول ار ان اي، وهاي التي جاي من كلمه ترانسبورت يعني الناقل، نقل. زين، ويقوم شو ينقل هذا التي سمول ار ان اي؟ ينقل الاحماض الامينيه من السيتوبلازم الى الرايبوسوم لبناء البروتين، حيث لوحظ ان الاحماض الامينيه ترتبط بالتي ار ان اي قبل ان يوصلها الى الرايبوسوم. هذه النقطه سناتي عليها في محاضره خاصه اسمها الترجمه او ترجمه الدي ان اي الى بروتين. بالترجمه موضوع حيجينا اسمه ترجمه الدي ان اي الى بروتين، حنشوف هذه النقطه تكون اوضح. هسه الخلاصه، ما انواع حامض ار ان اي؟ واحد المراسل ام سمول ار ان اي، والذي يقوم بنقل الرساله الوراثيه او المعلومات الوراثيه من النواه الى السيتوبلازم. ار سمول ار ان اي الرايبوسومي، والذي يتحد مع البروتين لتكوين الرايبوسوم. 3 تي سمول ار ان اي الناقل، والذي يقوم بنقل الاحماض الامينيه من السيتوبلازم الى الرايبوسوم للمساهمه في صنع البروتين. حفظوهن دن 3. بعد ما ان خلصنا انواع الار ان اي ناتي الى نقطه. ما هي هذه النقطه؟ هل ان هناك اختلاف بين حامض ار ان اي وحامض دي ان اي؟ ما هي نقاط هذا الاختلاف؟ نعم هناك اختلاف، ويمكن ايجاز هذا الاختلاف والذي يكون محدودا، اختلاف محدود في نقاط محدوده. عدد نقاط الاختلاف بين جزيئه ار ان اي وجزيئه دي ان اي. معظمكم هسه اذا يستعرض المعلومات يتوصل الى معلومات عديده. مثلا نقطه رقم 1 ار ان اي السكر الداخل في تركيبه هو سكر الرايبوز، الصيغه الكيميائيه له C5H10O5. C5H10O5. دي ان اي يحوي على السكر الرايبوزي منقوص الاكسجين C5، الصيغه الكيميائيه له C5H10O4 ويسموه منقوص الاكسجين. تشوفون O4 هنا O5. ثانيا
RNA يحتوي على القاعدة النيتروجينية اليوراسيل بدلا من الثايمين الموجودة في DNA. نحن ذكرنا سابقا بأن القواعد النيتروجينية 5، في كل حامض 4. لماذا؟ لأن كل حامض يفتقر إلى أحد القواعد. RNA يفتقر إلى الثايمين، بعكسه DNA يحتوي على الثايمين بدلا من اليوراسيل. ما بيوراسيل DNA، ما بيوراسيل. 3 RNA يتكون من سلسلة واحدة. هذه النقطة أريد أشرحها، انتبهوا لي عليها. RNA يتكون من سلسلة واحدة إلا في بعض أجزاء RNA، إلا أنه بعض أجزاء RNA قد تنثني لتصبح ثنائية السلسلة، حيث يرتبط اليو مع الA والسي مع الجي. بينما الدي ان اي ثابت. طلاب، الدي ان اي كلنا نعرفه هيك، هذا الدي ان اي سلسلتان شريطان، هاي دي ان اي. بينما الار ان اي باعوا على ايدي، الار ان اي هسه حرسم لكم اياه هيك. هاي هذه هسه شنو؟ جزيئة ار ان اي. شلونها؟ سلسلة واحدة، سلسلة واحدة، واكو حالات شاذة. شلون؟ ذاكرنا قد تنثني، يعني هذه في بعض الحالات، في بعض الفيروسات هاي شو يصير بها؟ تلتف على نفسها، هاي قد تنثني فتصبح سلسلتين. قد تنثني فتصبح سلسلتان. زين، لما تنثني احنا نريد نعرف عملية الارتباط شلون حتصير. عملية الارتباط طلاب على سبيل المثال، هسه احنا هيك نريد نسوي. منا نبدي فسفور سكر ادينين، فسفور سكر جوانين، فسفور سكر يوراسيل. هاي فسفور سكر جوانين، فسفور سكر ادينين. هاي فسفور سكر سيتوسين، فسفور سكر يوراسيل. هالشكل، فسفور سكر ادينين، فسفور سكر يوراسيل، فسفور سكر جوانين. تشوفون هذا اللي بالاسود هالشكل. فاذا انثنت شلون حيصير الارتباط؟ حرسم لكم بالاحمر هيك. فسفور سكر قبال الجوانين سيتوسين، فسفور سكر قبال اليوراسيل شو نجيب؟ يا قاعدة ماذا نحضر؟ نحضر الادينين. فسفور سكر يوراسيل، فسفور سكر، هذا يوراسيل شو نخلي قباله؟ ادينين. فسفور سكر سيتوسين شو نخلي قباله؟ فسفور سكر، هذا ادينين نخلي يوراسيل. اذا عرفنا لما تنتني فوين ما نشوف ادينين نخلي يوراسيل، وين ما نشوف يوراسيل نخلي ادينين. هو هم ذاكر لنا هنا يقول قد تنثني لتصبح ثنائية وفيها يرتبط اليوراسيل مع الادينين. سؤال: لماذا هذا الارتباط؟ الادينين ليش ده يرتبط ويا يوراسيل؟ لأن RNA لا يحوي ثايمين، ما عنده ثايمين. فالارتباط شلون يكون؟ UA. النقطة الرابعة، RNA يعتبر حامض جزيئته قصيرة، مورث واحد، جين واحد. بينما DNA جزيء عملاق يحوي على المئات أو الآلاف من المورثات، قلنا من أكبر الجزيئات الحياتية المعروفة. يحمل شنو وظيفة RNA؟ ما هي أهمية أو وظيفة RNA؟ يحمل تعليمات بناء البروتين،
قلنا حنيجي ناخذ عملية النسخ مال الار ان اي والترجمة وسنشوف. ما أهمية الدي ان اي؟ يقتصر دي ان اي على إعطاء المعلومات فقط، هو مصدر المعلومات. دي ان اي هو مصدر المعلومات. النقطة الأخيرة، ار ان اي بإمكانه أن يتصرف كإنزيم، يسلك سلوك الإنزيم. ار ان اي بإمكانه أن يسلك سلوك إنزيم، بينما دي ان اي لا يمكن أن يقوم بوظيفة إنزيمية، لأنه هو مصدر المعلومات المسيطرة على كل الخلية. بعون الله تعالى هذه هي كل المعلومات الخاصة بجزيئة الار ان اي والمقارنة بين الار ان اي والدي ان اي. لهنا إن شاء الله بعون الله ننهي المحاضرة هذه، إن شاء الله نكون قد وفقنا في إيصال الفائدة إليكم. وفقكم الله وشكرا.